مالك؟ لا ولا شيء معك، احنا بدور على مصور. تعال نلعب كل الالعاب بضل لنا عمو صابر مش هون. ايه ايش مالك؟ ايه ايه عمو صابر صديقي بس. ايه بس ليه بتعيط؟ مو عشان عمو صابر مش هون، انت روح اناديه. انا لا لا استنى استنى استنى. شو؟ عمو صابر مش هون، يعني احنا النا كل الالعاب نلعب لحالنا. تعال نلعب، تعال يلا يلا. ايش بدك تاخذ؟ شوي شوي. خلص خلص خذها يلا. ايش تخبتش؟ ليش؟ عشان عمو صابر بيعرفش انه احنا هون. تعال تعال يلا يلا تعال تعال. تعال نقعد نلعب. تعال تعال بعرفش ايش نلعب اشي. خلص خلص تعال. هذيك المرة ايه ايش هي لعبتنا ايه. يلا يلا كمان دور كمان دور. ايش هذا سمعتي شيء؟ ولا انا. ليش تلعب مش تسمع ايش؟ ايش بوبو؟ ايش؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ ايه؟ ايش بتحكي هذا؟ انا؟ انت مش انا. احزن الشاطر، ايش هذا؟ خلص بخاف، بدكش تعمل هيك. ايش؟ من هذا؟ ايه ايه يما لا خلص. لا تعيطش تعيطش خلص احسن الشاطر. ليه بتعيط؟ خلص تعيط. ايش؟ بتعرف ايش بقول؟ خلص. بتعرف ايش بقول؟ انا جوعان. جوعان؟ وانا عطشان. عطشان؟ بتعرف كيف بعرف؟ عندي صديقي اسمه جرين وبحكي معاه هيك. ايش بدك؟ ايش بدك؟ احكي لي ايش بدك؟ ايه ليه ايه؟ بحكي معانا ايه؟ ليه بتعيطوا انتوا الاثنين؟ ايش بدك ايه؟ بدك تاكل؟ ايش؟ بكفي. ايش بدك اللعبة يعني؟ بديش اعطيك اياها. طيب خذ. ايه شوي شوي. وانا ايش بدي؟ كسرتها. شو شو ما شبعش، حطيها هون يا فوفو. بعرفش ياخذها لحاله. ايش بدك كمان؟ ايه لعبتي كمان؟ خذهم خذهم. انا انت صديقي، ايوه تلعب من غيري. لا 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 مش ما تلعبش معي هيك لعب، قلت لك كمان مره تلعبش هيك لعبه. هي تسوي لعبه بطا بطاطا. وين راح؟ انزل. ايوه هلا هي خلت لي الالعاب لعبتين لالي هم لا بطا بطاطا. عندي خطه مش بطه، بقول لك خطه. سكت على حسن الشاطر وفوفو كمان. يحيى الذكاء. فكر فكر فكر. وانت كمان يلا نلعب. وين الالعاب؟ وانا بدي العب لحالي، تتدخلش. خلاص تتدخلش بقول لك. تتدخلش، قلت لك تلعبش معي. وين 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 وين؟ اوه خلص اخر مرة بخليك تلعب لحالك. بخوف. طيب طيب. أنا عمو صابر، أنا جيت لهون يا ولاد يا حلوين، بحبكم كثير. اكبسوا subscribe، أيوه، وعلى الجرس كمان. وعلى الدائرة بآخر الفيديوهات. بحبكم، إلى اللقاء. عمو صابر برسم على.